هذا الفيديو بمساهمة. تحب تكبر فيه يا ولدي؟ نحكي على الانستغرام نتاعك، شبيه مخك مشى لبعيد؟ عليك ب site Followers for Life، تلقاو ال lien نتاعو في ال description. كان تحب تشري compte Netflix، compte Spotify، تحب تشري YouTube Premium، تحب IPTV، تحب تكبر في الانستغرام، تزيد في ال like، تزيد في المتابعين، المشاهدات، كل شيء موجود على Followers for Life. الحاجة الباهية في Followers for Life تنجم تخلص بالدينار التونسي، اي نعم، تخلص بالكارتا D17 وتنجم زادة بال carte Visa، بال Mastercard، mandat minute، BIAT، كل شيء موجود في Followers for Life. وكان وحلت ولا ما عرفتش كيفاش تستعمل ال site، عندك الدورة متاع الواتساب هذيك تنزل عليها، فما ناس تخدم 24 sur 24 غادي، هما يجاوبوك وهما يسهلوها لك. يا الكفسي صاحبي، وسع بالك صاحبي، مازلنا كي قعدنا شربتهم الكعبات الكل يا ودي، مازالت صاحبي قاعدة طويلة راه. مكرز يا سميرة، مكرز صاحبي، خليني. يا الكفسي صاحبي، ان شاء الله المكرزين الكل كيفك يا ودي. فاش قام صاحبي باش تكرز؟ تلبس في احسن لبسة، تعمل في احسن برفان، فلوس موجودة، كرهبة موجودة، وزيد بوك صاحبي من اكرز العبيد اللي في البلاد. تقوم صاحبي ال4 متاع العشية تلقى مصروفك. ما نعرفش صاحبي، الكرهبة ديما مبلعة بال l'essence. ما فهمتكش القفسي، فهمتش شنية صاحبي، شنية صاحبي اللي باش يفرحك؟ ريت الثمير، اقسم بالله صاحبي بكري بركة نحكي له فيه الموضوع هذا. القفسي برذولية مكس حامد صاحبي، النعمة اللي انت فيها، غيرك صاحبي يتمنى يعيث ربع العيثة اللي تعيث فيها انت يا سميرة. تصدق صاحبي، تصدق عندهم في الدار عندهم chauffage central في الزليل صاحبي، معناها تبدا تدور في طنبك البرد صاحبي حفيان يا ودي صاحبي، الدفا يبدا يسرفك فيك في ساقيك من اللوت. هادي هاي صليسي عني بيه فريزيديرهم، ريت فريزيديرهم صاحبي فيها cave من اللوطة وفيها سطح من الفوق. افهم انت يا سميرة وحدك. يا جبة، لا انت فاهمني لا ولد سميرة فاهمني. من الاخر نحب نعمل برشا فلوس كيما بابا. القفسي صاحبي، من غير ما تغشش صاحبي باش نقولها لك، انت صاحبي ماكش متاع خدمة. قديش من خدمة صاحبي دبرها لك بوك ولا نهار فلحت في واحدة فيهم؟ انت من الاخر القفسي استانست باللقمة الباردة صاحبي، تحب تصبح راقد وتلقى المصروف وتلقى الكرهبة وتلقى اللبسة، هي تعطيني. اما باش تقوم الصباح بكري وتخدم من 8 ل4، 6 متاع العشية صاحبي، وتبقى تستنى في الشهرية، impossible هذايا، impossible صاحبي. يا سميرة، خدم هذوكم تسمي فيهم شهرية مليون ومليون وميتين، ايش باش يعملوني يا هذوكم؟ يا انا في القمار والشيخة بركة نصرف قدهم مرتين. يا الكفسي هكي يا صاحبي، العيب منك انت صاحبي، لازم عليك صاحبي تقمر كل يوم وتشرب كل يوم. ياك تسكر نهار وطول بفلوس القفسي وتاخو في مصروفك من عند القفسي، توا وليت تحل في فمك. الولاد من الاخر نحب نعمل برشا فلوس كيما بابا وما نحبش نقعد تحت رحمته. بابا اعطيني 100، بابا اعطيني 200. برذولية قفتي صاحبي، انا الموضوع هذا صاحبي بالذات معاك فيه خويا. السيد خويا حب يخدم على روحه ويعمل فلوس خويا باش ما يقعدش تحت رحمة بوه، بابا اعطيني، بابا ذيب لي، بابا ثرين. عندك الحق صاحبي، تخدم على روحك تو تشوف تولي بقدرك في الدار، الناس الكل تبدا تقدرك. من وينك صاحبي تبدا بخدمتك زوك بيه صاحبي، تلقى فطورك، تلقى فرثك مخمل، تلقى دنيتك. اما صاحبي تبدا بطال واحد، هذه كلها صاحبي ماذا بيهم صاحبي تردوك من الدار. مش يا وليدي ما قلقتش من القعدة في الدار نهار وطول وانت يا تقرا في القصص يا تفرج في التلفزة؟ برا اخرج لبرا، شم شوية هواء، فرد، اعمل قهيوة، بدل شوية الجو. ما عندكش حتى جارة صاحبة؟ اخرج انت وياها، بدلوا شوية الجو، كلوا حويجة، اعملوا دورة على الشط، عنقوا بعضكم، بوسوا بعضكم. ما نحبش يا امي، خليني انا هكا مرتاح على الاخر، استانست بالقعدة في الدار وديما نحب نقعد وحدي. يا وليدي راني خايف عليك، خايف عليك لا تتوحد لي نهار الكل وانت وحدك. علاش ما تخرجش مع اخوك حتى نهير؟ اقعد معاه ومع اصحابه، اضحكوا شوية، العبوا شوية، مش خير؟ يا امي تعرفني انا والقفسي ما نتفاهموش، وزيد اصحابه الكل ما هضمتهمش، مخاخهم الكل فارغة، ما يفهموا في شيء، يفهموا كان في الحكاية الفارغة. على راحتك يا العبسي وليدي، انت ادرى بمصلحتك، هكاك اعمل اللي يريحك. يا الولاد اوكا قولوا قفسي خايف، ها دخانكم كميتكم كعبيتكم ديما القفسي موجود وما يحسبهاش. قول لي يا سمير، كلامي غلط صاحبي ولا صحيح؟ يا القفسي صاحبي، برا صاحبي، يرحم والديك يا الله لا ينحيك علينا يا القفسي. برذولية قفسي صاحبي، برا اخويا ربي فضل لنا عم عيار وفلوس عم عيار. عندك القفسي صاحبي، انت عندك سي صاحبي، عندك كان السب انت قفسي. يا تشبا صاحبي، ما عادش تعاودها. اش عندك انت يا ولدي صاحبي؟ حتى كان هو ما عندوش، بوه صاحبي من اغنى رجال العالم صح. يا سميرة يا صاحبي، قلت يا صاحبي بفم بوه صاحبي اللي عنده هو صاحبي وعنده سي عنده السعر صح. يا جبا ما فما حتى فرق صح، بوه ولا هو الزوز كيف كيف، المهم صاحبي الفلوس موجودة يا جب. لا يا سميرة لا صاحبي، موز كيف كيف صاحبي. نهار اللي بوه صاحبي يثبت عليه الصاص يسرح القفصي في المسكوكة صاحبي مع الزيقوات اللوت. من الاخر يا سميرة يلزمو صاحبي يبدا معبي، بس نهار اللي بوه يثبت عليه الصاص ما يتعداش صاحبي. كيما الخرية صاحبي اللي تضرب زمعة في التواليت ما تتعداش، القفصي يلزمو هكاكا صاحبي. يا جبا اقسم بالله صاحبي ما فهمتكش، تحكي على بابا بعد تعديت التواليت وللخرية. قوم يا جب قوم صاحبي، لا شلبوق لا يكتب لا يقرأ. يا القفصي يقولوا صاحبي لا يقرأ لا يكتب، لا يكتب لا يقرأ، ذي أول مرة صاحبي نسمع بها. يا سميرة مالك صاحبي ومال أنا صاحبي نحبه شلبوق لا يكتب لا يقرأ، تسألني انت. يا القفصي راهم صاحبي يقولوا لا يكتب لا يقرأ صح، صنعت مثل لوحدك صاحبي، عملت كعبة بيرة وليت تصنع لنا في الأمثلة، لا يقرأ لا يكتب يا القفصي. يا سميرة شنو هي مشكلتك صاحبي؟ عندك مشكلة مع القفصي؟ تعاركني صاحبي، تجس في روحك معايا، ريت روحك أطول مني يا سميرة وليت تجس في روحك صاحبي. يا القفصي صاحبي صلي على النبي يا ودي، قال له تعاركني يا ودي شبيك يا ودي فيق يا القفصي، راك صاحبي بديت تزلط راك. ريت روحك كيفية ما هو سميرة، هاك تمد في ايديك وتدس في القفص. حطها في مخك صح، او كتتلكش يا سميرة ما دورتش بيك صاحبي. يثنين الولاد شنو تو بس فزونا القاعدة خليو عني بيه الولاد شنو تو يتعاركوا ما تضربوش الولاد برسمكم لا تضربوا، تعاركوا ما تضربوش. خواتي راكم قفصي وسميرة راكم حبكم راهو الولاد شنو تو. شو كيف بقي يعاود فيه، بقي يهز في ايديه ويدز في القفص، مقعدك ومخلص عليك وفرح بيك، في الاخر تحب تضربني يا سميرة؟ اضرب صاحبي اضرب، اني قدامك صاحبي اضرب، بتضرب اضرب يا سميرة. يا القفصي صاحبي كان باش تذلني صاحبي على جرد 100 دينار تصرف فيها عليا كل يوم يا صاحبي، كان باش تذلني القفصي السميح ما عادش صاحبي تصرف عليا 100 دينار كل يوم، ذليتنا صاحبي على 100 دينار تمدلي فيها كل يوم، السميح يا خويا مش ليز. يا سميرة صاحبي عمرها ما كانت مشكلة فلوس صاحبي، أنا مستعد صاحبي نعطيك 200 و300 صاحبي في النهار، أنا صاحبي مستعد نعمل لك شهرية راهو يا سميرة، خويا راك يا سميرة كيش تغلط راك خويا صاحبي اللي ما جبتوش أمي صاحبي، وريت صاحبي خالتي سميرة راني نحبها صاحبي ونموت عليها صاحبي، أنا كي كنت نجيب عليك ما تخليش حاجة صاحبي ما تعملها ليش خويا سميرة راني نحبها يا سميرة. يا القفصي صلي على النبي صاحبي، شنو هو صاحبي العزوزة نحبها هذيا صاحبي، نسيت وردة أمور صاحبي انت والعزوزة، ودي يرزن يا القفصي يرزن عايش صاح. ايه يا تشفها يا سمير يا تشفها صاح، قفي برذولية صاحبي انت بديت تدخل في حيط القف، ما تروحش انت صاحبي تسوق في الكرم، كلم خوك يزي يروح بالكربة كالعادة قف. يا جفا القفصي خويا ما عنديش صاحبي انا خويا، القفصي وحده خويا براسه. كيف قفصي بلا تفدليك ديفاس تحكي يا قفصي، خوك صاحبي العاب في توامة راكم صاحبي هبطوا فرد كرس يد. ايه من الاخر الولاد خويا اللي ما يتكتكش معايا وعكسني في اي موضوع بالنسبة لي انا ما هوش خويا الولاد، عاملهم لي طيب جعبة في القراية محسوب صاحبي تنفعوا القراية سمير. سايبه يا القفصي يا صاحبي، خلي خوك يقرا على روحه، ومواما فلحتش انتي يا صاحبي في القراية، خلي عبسي صاحبي يطلي يفلح صاحبي، يطلع عنا pilote صاحبي يسوق في ال car، يطلع عنا ما نعرفش انا شوفور صاحبي في الطيارة، وموا صاحبي يفلح بقرايته القفصي، وما خير صاحبي، وانا معاك انتي كل يوم في القهاوي وفي الشطوط صاحبي وفي الغابة وفي الجبولات، خليه صاحبي، سيبه خليه خويا يعوم بحره يا القفصي. يا سمير صاحبي برا صاحبي برا. مرة هذه أنا عطيتك كف، المرة الجاية صاحبي نهزك بمقص لا يكتب لا يقرأ. برا يا سمير، بطبيعته صاحبي كل شيء وفيه. اجري صاحبي وما تلفتش وراك. انطلقت سمير. ريتك الهامل لتوا ما روح هاوكا، دراوين قاعد يسكسك في الشوارع كل ليلة يروح هكا عقاب الليل. انت اللي تحلو في عينيه، عطية الكهرباء وعطية الفلوس، كيفاش تحبوا يعيش؟ يا مرا سايبي الطفل خليه يعيش كيما ندادو. قفصي ما نخافش عليه، محرحر ويتعمل عليه. وزيد الحقيقة متاع ربي، القفصي فكرني ياسر في صغري، قاعد نغزر لروحي في وسط القفصي. اي شوفك الصغر العزيز الغالي، سهريات وبنات وقعدات وهملة يحرزان لقفتك، وانا راك لتوا مازلت عايش بالريتم هذاك. الله يسامحك وكهو، قصفت لي شبابي على صغر سني، ربي يهديك. هذاك شنو نجم نقولك. وشكون اللي قصف شباب الاخر؟ انت اللي قصفت لي شبابي، عرست بيك من الشهر الاول ضربتني بزوز دوامه، ومن وقتها وانا ما ريتش الضو. ربي يهديك انت مش انا. عجب صار من اللي عرسنا وانت عايشه في الظلام، انت ماوش علي الضو حتى انت يا مراة. هيا اختار تو من الهدرة الفارغة الرسمي تو، كيفاه الليلة؟ فما تشلبيق ولا؟ والله يا مراة هاك تشوف مبين في حاله، وزيد جاني النوم من الصباح ربي وانا نسلت ونكلت. هاي خلي المرة الجاية، خلي المرة الجاية. الشيب والعيب ما فلحت في شيء يا راجل انت. اذهب برقد، برا مرقد في الصاله زاد. القفصي صاحبي كيف مثل نروحو توا، لا فما لا تاكسيات لا فما ستوبات لا لوافات، فما سي القفصي. يا جبر اسكت على روحك يا جبر، تنصرفوا كيف نروح. لكن نحس ولد سميرة مشي، توا تشوف كيفاه صاحبي البيبان الكل باش تتحل في وجوهنا. المهم ولد سميرة خويا سرح على روحه. يا حكومة تحياتي للشرطة وربي يعينكم. شنو يا طفل ظهر فيك مشنشنة عقاب الليل انت؟ يا من ناحية مشنشنة انا من المغ 3 نتاع القايلة وانا مشنشنة. لحظة ساعة، مش انت ولد سي عيار؟ لا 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 يا عم الشرطي، غلط في الادريس، انت ماكش فاهم الحكاية. ريتو عيار يجي بابا مش انا نجي ولد، فهمت كيفاه؟ هيا تعرفش كيفاه مادام طلعنا معرفة وانت تدور عقب الليل في الهواء ما عندك ما تعمل يا خويا، هز روح بينا. هيا اطلع اطلع، الشرطة بتباعتها في خدمة الشعب، واولاد سي عيار بتباعتهم هما الشعب بيدو. هيا جبا صاحبي يا كحشيتو، راك باش تروح في كامبي صاحبي، شكون كيفك تسكر وتروح في كامبي لباب الدار صاحبي. ودي قفتي صاحبي تحكي بالرسمي انت ولا شنو هي الحكاية هذي؟ ودي مسيسي عديونا على الثراب يا ولدي، دي ذو صاحبي انا السيخه توا طارت انا صاحبي، باش نبول على روحي صاحبي، باش نطلعوا في الكامبي واحنا هكايا صاحبي، اقسم بالله طارت السيخه السوفيه خويا، رجعت نحكي عادي زوي بيها يا خويا. هكا يا جبا صاحبي يعديوك وانت معايا. اطلع اطلع يا جبا صاحبي، لا نمشي نجيب توا من عنده المينوت صاحبي ونركبها لك عادي جدا. راهو صاحبي عادي نقول له اعطيني مينوت راهو يمد لي مينوت. تيعنا عم رؤوف هذايا نتيعنا صاحبي. يا روفا برجولية حلوة الكهرباء نتاعكم تجري بالقدا، نجم نتكيف شعل فيها نتكيف normal، ما في كرهبتك، في كرهبة الدولة قصدي، نجم معناها نتكيف. يا القفصي قول لي ساعة شنية باش تتكيف وانا تو نقول لك تتكيف ولا إيه. توا معناها جد عليك اللي انا نشاور فيك باش نتكيف، جد عليك انت معناها. ايش بيك يا القفصي وانت جد عليك اللي انا باش نقول لك لا؟ راك ولد سي عيار الغالي ومن دراك. والله يا القفصي مش في وجهك، عايلة سي عيار الكل نحبها، كلكم ناس طيبة وامك امرأة فاضلة ياسر. ياك بديت تتعفس على الزربية متاع الصالة بس بدري يا ودي، شمشمتك في العزوزة امي يرحم والديك، قالوا امك امرأة فاضلة، شنو اللغة ذي يا عم رؤوف؟ انا امي خويا ما فضلتش، كونش انت امك امرأة فاضلة صاحبي فضلت، انا العزوزة ما فضلتش. لا يا راجل تشبيك، فهمتني بالغلط، نقصد امك امرأة وعليها الكلام. يا رسول الله شوف كيفاش. مازال قاعد يتحرش لي بامي. يا ولدي احشم يرحم والديك. برسم كروفة، احكي لنا شوية على الضوء في الخدمة، المغامرات نتاعكم والكرتوس والضوء كيف تسدوا مزرمين وتسدوا بياع متاع السراب. حكينا شوية مغامرات روف. يا ولدي شبيك ندي من ندك باش تقول لي روفة؟ هيا تلم وكبس روحك. ايه شو كيف محلب لي على صاحبي؟ ما قدرتنيش انت كي ها؟ حطها في مخ، قلب على صاحبي قدامي لك ما قدرتنيش يا جب. قل له روفة، قل له روفة يا جبة وهاك معايا ما تخافش. يمشي روفة يا بيه، احكي لنا شوية على المغامرات وعلى الاكسيون على الضوء. ثبيك نفدلكوا في بعضنا صحاب احنا، ثبيك دي ذوق كبير روفة، ثبيك صاحبي تحسب فيها مع الزبة. والله الحقيقة يا القفصي ديما جابد روحي انا العمر هذا، ما عادش لاني متاع جري لا متاع تنقيز لا تكربيس، ديما تلقاني في الكرهبة راكش نحوس على روحي، يا في المركز راكش 8 متاع الليل نسكر وندخل للبيرو نضرب النوم. إيه برافو عم رؤوف، برافو. هاي الناس اللي تخدم على رواح. أنا عدت أغنية القفصي انتي فرح الرقادة. ايوه ايوه الرقادة، ايوه وانا سلعة شريكي بيجي بيجي باو بيجي بيجي باو. يا عم رؤوف استحقيت لك في موضوع هكا وهكا، موجود ولا مش موجود؟ ما تخافش، فلوسك موجودة، كارتك تحك في كارت.